ايطاليا وراق ايطاليا واللي ياخذوا في الفلوس على عباد. انت عندك 42 سنة هنا في ايطاليا، عندك جنسية ايطاليه. اي. وقداش عاود تخدم محلفه déjà؟ في المحكمة. في المحكمة الايطاليه، وعاونت برشا عباد في سبيل الله. لا فلوس، jamais فلوس. هاي احكي لنا. اول حاجة نحب نقول لكم على سلامتكم الساعه، الكل اللي باش تشوفوا الفيديو، الحاضرين، الغايبين، الناس الكل. نعطيكم نصيحة لله في سبيل الله: لا فما كونتراتوات تو ولا فما حتى شيء. ردوا بالكم التحير، راهم يكذبوا على الناس، راهو ما فما حتى شيء. اللي يحب الامور القانونية نتاعو فما وسائل ثانية وما تخرجوا فيهم حتى دور. واللي يقول لك نعمل لك ونقديلك، نهار اللي يجزك تبصم وتجبد ال permesso نتاعك تعطيه فلوس. وراو انا ننصحكم ما تعطيوش فلوسكم، على خاطر اذا كان تبدل توا القانون وكل شيء باش يصفيوا الوضعية نتاع الحراقه اللي موجودين في ايطاليا، ومن بعد اللي يبقى يبعثوهم على طريق الجزائر والمغرب وتونس، المغرب العربي الكبير.